عاشر احمد، notre premier invité في فيزيتا، une émission اللي تتعدى في تونسكوب. اول حاجة ساعة باش نحكيو على ال passage نتاعك من ال mannequinat للسينما، كيفاش كان؟ يعني كيفاش كانت الفكرة؟ باهي، ساعة برشا عباد نعرفش علاش يسخيروني كنت mannequin professionnel، alors que لا. معناتها انا كنت عملت deux trois défilés، quelques shootings، معناتها كنت نقرا على روحي وعملت quelques expériences في الحكاية هذيا. معناتها بعد عديت وقبل السينما خدمت برشا خدمات، معناتها خدمتي ال officielle معناتها j'étais chargée de projet événementiel، كنت في l'événementiel، donc mannequinat معناتها même pas، معناتها كي toute petite expérience تعديت بها، c'est tout. de passage، ما طولتش معناها. جملة جملة جمله. ولا الفكرة تاع اللي انت تدخل معناتها العالم تاع السينما، كيفاش جات الفكرة؟ معناتها كلموك ولا انت معناتها حاولت تدخل بالسيف ولا معناها tu étais tentée ولا؟ لا، فيش ندخل بالسيف، لا لا لا. en fait كيما قلت قبل برشا مرات، معناتها سينو ليبوزيد هو m'a contacté و il m'a convaincu باش نخدم في الفيلم تاعو Dégage. Donc C'était la première expérience. وما مثلش في Dégage، استناني عادة. donc قعدنا نخدمو انا وياك وسيدنا على les personnages وكل pendant 10 mois هكاكا، 9 10 mois. entre temps وليت نعمل في les castings، نمشي ونعمل les castings وكل. donc بديت نقتنع بالحكايه، بديت تعجبني الحكايه. donc من بعد ما خدمتش في فيلم Dégage وخداوني في افلام اخرين. المشي نتاعك، ال visite نتاعك en Égypte كانت disons intéressante. Sur quel plan intéressante؟ يعني فما des propositions ولا مشيت juste pour observer ولا شنو بالضبط؟ المرة الأولى عديت 5 أيام، عملت casting مسلسل تاريخي، خذوني فيه، bon tournage من بعد معناتها عام الجاي. بعد قالوا لازم ترجع باش تتقن اللهجه، خاطر انا je suis nulle في اللهجة المصريه، ما كنتش تفرجي، ما كنتش نفهم بكل. donc مشيت عديت شهر، عملت des contacts، قابلت عباد، عملت coach باش نتعلم اللهجة وكل. روحت لتونس، العباد كل ça y est هاجرت وهو معناتها مشيت نشوف بس شوف، فهمت؟ عملت طلب. Exactement، فهمت؟ mais عرفت برشا عباد وعملت casting وخدوني في مسلسل ان شاء الله العام الجاي. Voilà، sinon في تونس. عندك quand même معناتها parcours عملته تو عندك durant des années واللي ما خلطش peut-être لل pic نتاعك، معناتها لل niveau اللي حاجتك بيه. في تونس. في تونس، معناها انت peut-être fixé des objectifs، تحب توصل ل un certain niveau في تونس، peut-être ما مشاتش معاك، والا ما نقولوش ما مشاتش معاك، خاطر واحد وقتها واحد يحكي على فايد، اما نقولوا نحن اللي انت كنت تتوقع اكثر من مش توصل اكثر من هكا. لا لا، c'est بالعكس، je suis معناها مقتنعة بال مقتنعة باللي نعمل فيه. انا راني ما نحبش البوف هذيك، لا، نحب شوية شويه. اللي تندم، bien sûr نادمه. باهي، اي donc معناها disons sur le plan معناها artistique ولا professionnel، اللي هو نجوم الليل 4 عندك انت نجح ولا لا؟ لا. واللي قبله نجمة وكاترين؟ ناجح على الاخر. المسلسل اللي اجا كاترين، كل ما تتعاود تفرج فيه كل ما تفهم اللي هو ياسر باهي المسلسل، تفيق برشا حاجات avec du recul. Sinon ما ندمت على حتى شيء اخر خدمته، وعندي انا اللي نعمل فيه معناتها قاعدة نتقدم شوي بشوي، خير من كي في عام ça y est. معناتها لا، نحب شوي بشويه. فما عباد تقعد بالسنين ما تخدمش، ما تخدم في حتى مسلسل، ما يخدمش في افلام انا الحمد لله يا ربي معناتها Voilà معناتها. ولا؟ Oui، médiatisée، صحيح. معناها فما عباد ما تخدمش في شيء، médiatisée كمان. فما عباد، انا خايفة من الممثل يسوفيرا ولا عنده ياسر ثقة في روحه دخل في حيط. تطيح. فهمت؟ Voilà، donc انا دابا ديما هكا نعشق روحي زعما، واي ديما نحب، ما عنديش ثقة في روحي، ديما نحب خايفة مانيش عارفه معناتها j'ai réussi ولا j'ai pas réussi، ولا خاطر هذاك اللي يعطيني. اي معناتها genre. كي نقولوا توا par exemple ما عندكش 8 يكون عندك، معناها نقولوا نحن repère، référence في العالم العربي ولا برا اللي انت تتمنى توصل ال niveau نتاعها. ما عادش نعرف التونسيه. Par exemple. امل الهديلي، فهمت، فما بن سعيدان، فهمت، عندنا des références في التوانسه. عندنا برشا ممثلين كبار، عندنا برشا، فما كبار و très mal exploités. فهمت، donc voilà، ان شاء الله نولي كيف فاتو بن سعيدان. ما تدخلش التلفزة التونسيه، كل شيء كان يعديو فينا معناتها مرة في القرن التونسي في التلفزه، فهمت. في تونس classé ولا الممثلين؟ ممثل تبع تونسي وممثل تبع لا، انا الحكاية دي من حاولت ونحاول وديما نقول راني ما ننتمي لحتى قناه. انا مثلت في القنوات الكل، حتى مش من النوع اللي ça y est وليت plus ou moins معروفه، ça y est معناتها ولي ما نظهرش ونخلي العباد في الشارع. لا، نحب روحي قريبه من العباد ونسمعهم ونحكي معاهم، حتى يكتبوا les commentaires ما نجاوبش، نقرا فيهم راهو الكل، فهمتوا. معناها au courant كل شيء. اي، تبع في كل شيء. Parfait. Donc, de temps en temps, انت تبالانسي هكا حكاية تقول قنبله. Tu fais allusion لل disons ton prince charmant par exemple. On suppose اللي اسمه هكاك، معناها خاطر طولت quand même، معناتها كل مرة تحكي تقول معناتها sur le plan émotionnel و affectif وكل، نحسك السيد اللي انت توا معناتها في ال conception تاعك الانسان هذايا ما عرفتش تتخلق ولا مازال، شكون هو بالذات معناها؟ والله لا نعرف. معناتها les exigences تاعك est-ce que برشا par rapport على بناء على طفله عاديه، ولا انت معناها par exemple معناها niveau intellectuel مهم برشا؟ شنو اهم حاجات معناتها تحبهم في عبد كيما هكاك؟ مش critère précis معناتها، لا نحبوا اشب واحد، لا نحبوا اذكى واحد، لا نحبوا اغنى واحد. يعني تونس كلها هكاك. Si، فما تلقاها يا ياسر شباب، يا ياسر لاباس عليه شي ملياردير، يا ياسر intello ذكي يهبلك، فهمت؟ اي هكا متنوش، اما surtout نحب يقتل بالضحك، نحبو ضامر، كامل ضامر، الراجل اسمه يا ضامر يا ليه معناتها. واضح. على ذكر ضمار، شنو الفرق بين actrice comédienne؟ فما عباد يتخيلوا actrice يعني تعمل tout ce qui est tragique وكل شيء، و comédienne معناتها تعمل الكوميديا الهستيرية، alors que c'est pas ça معناتها، c'est pas ça. يعني c'est deux techniques différentes في التمثيل. معناتها être une actrice عندك des techniques، و comédien عندك des techniques اخرين. Comédien معناتها un comédien باش يمثل، باش معناتها pour interpréter un personnage، يخرج من شخصيته هو ça y est ويتقمص الشخصية الاخرى. Ça y est، هو انا عايشه نحن نبدا effacer، ça y est، فهمت. الممثل ولا الممثلة هو il ne perd pas le contact avec lui-même، فهمت، يقعد ديما يجبد منه هو، يجبد من ال bagage émotionnel نتاعو، يجبد من ال vécu نتاعو، فهمت، يجبد من عايش، يجبد من عندي انا. معناتها مش نمثل psychopathe seulement، عندي psychopathe انا فيه لازم يخرجها، voilà. او باش نفسر لك حكايه، 5 سنين تالي ولا 6 سنين تالي عملوا site نتاع مانكانات les top modèles، انا فيه. Donc quand tu tapes عايشه بن احمد، اول حاجة تخرج لك موديل درا شنو. Donc les étrangers كي يحطوا عايشه بن احمد ما يعرفوهاش، يخرج له هذاك. Voilà ligne. Voilà، donc العباد انت كي تقول quand tu tapes، العباد هما اللي tapent ما يعرفوش. يا ولادي راني هكا وانا نكلم فيهم هذوما ال site، خصوصا نحيني، نعمل نحب ننسحب، نحيني. انت كنت photo لو تخرج على l'étranger يقول لك هذه modèle photo. لا، c'est pas vrai، c'est pas vrai، non، c'est pas vrai. بعد سامحني عاد، شكون هو اللي باش يقف في اول حاجة خرجت له جوجل، من بعد باش يهبطوا له les vidéos؟ إيه، على ذكر حكاية المانكينا والكل، فما une émission كانت تعرفها، خليك fashion في تونسنا. تونسنا. تعديتها. الحاجة اللي انا ما فهمتهاش واللي انا معناتها نحب نشوف رايك فيها، disons les présentatrices تاع l'émission هذيا ماهمش بنات domaine. معناتها est-ce que انت tu penses اللي العبد كي يمشي qui va animer معناتها émission تاع top modèle وتاع ماكينة وكل، est-ce que لازم يكون معناتها، علاش انت ما تكونش par exemple نهار اخر présentatrice تاع حاجات كيما هكا؟ انا je refuse، خاطر انا ما نحبش نعمل présentatrice. معناتها توا pour le moment j'ai envie de me concentrer في خدمتي. اي، ما تشوفش روحك نهار اخر par exemple؟ Pour le moment لا. معناتها جاوني pas mal d'occasions باش قبل حبيت، قبل ما نبدا نمثل حبيت. مازلنا كي عملناها، on vient de la créer. Je suis agréablement surprise، نلقى برشا عباد من اللي عملنا ال groupe وال page fan، vraiment برشا عباد ياسر يحبوا الحيوانات. Malheureusement، نحكي لك en disant 20% من اللي قاعدة نشوف فيه، باقي الكل ديما la phrase واحد معناتها عباد ميتة بالشر وانت لاهي بالحيوانات. هي l'un n'empêche pas l'autre يا حبيبي، معناتها نتلاهيو بالعباد، نتلاهيو بالحيوانات، فهمت؟ انا لاهي بالحيوانات، انت بالعباد، c'est bon معناتها، فهمت كيفاش؟ برشا يقول لك تضيع وقت، برشا يقول لك ما عندكم وين توصلوا، برشا يقول لك يا خويا نجرب ونحاول ونسعى ومن بعد نخلط نخلط ما نخلطش، moi j'aurai la conscience tranquille. L'association déjà تعملت à la base باش نعملوا une campagne de stérilisation اللي هي صعيبة على الاخر، اللي هي لازم beaucoup de moyens، برشا وقت وبرشا عباد وبرشا des bénévoles وكل شيء. On a contacté la brigade canine، فماشي ما ينجموا يعاونونا. نحبوا on récupère، فما des locaux مطيشين نتاع ال SPA، مطيشين فارغين abandonnés، لا يعطيوهم باش نستغلوهم احنا ولا حتى association واحدة اخرى، راه قلقنيش معناتها on défend la même cause. ولا معناتها اعطينا يا خويا، معناتها خلي عندنا 20,000 كلب، خلينا نحطوه، خلينا بيه قطوس. لا، علاش؟ ما نعرفش هكاك. شكون معناتها المسؤول؟ توا bon، توا برشا مسؤولين، هو مش واحد بركه، فهمت؟ قاعدين نعملوا فيه، نبعثوا فيه مطالب وقاعدين نسعاو. La campagne de stérilisation راهو كي باش تتعمل راهو لازم العباد الكل يبداو impliqués. Par exemple انت ولد حي نزهه لازمك تعاوننا، تنجم تشد لنا كلاب تجيبهم لنا، تخاف منهم عندك الحق، عيط لنا قلنا راه فما هكا، فهمت كيفاش؟ C'est un travail d'équipe، خاطر الكلاب هذوما باش نعملوا vaccination، نعملوا stérilisation، باش ما عادش يجيبوا، باش ما عادش يتكاثروا، باش ما عادش نلقاو des chiens errants. معناتها الحكاية هذايا résultat يظهر dans 5 ans مش تو، فهمت؟ باش ما عادش يقتلوه. هما ما يقمروش هوني ولا هوني ولا يقمروا ها في الساقين، معناتها الكلب il souffre avant de mourir، فهمت؟ Voilà، انا انت اللي كيفاش معناتها le fait اللي قاعد يموت ولا le fait اللي يقتلوه جدا؟ لا لا لا، le fait اللي قاعد يتقتل de un، de deux، حتى كي يقتل la manière، معناتها كمل يا خويا كمل، qui ne souffre pas، فهمت؟ وتوا عندنا refuge في سليمان، البارح برك عملنا une journée d'adoption، و bientôt dans un mois هكاك نحلو في سكره باش تقريبا العباد، باش les bénévoles ينجموا يجيو يعاونونا كل شيء. نحطو sur Facebook l'adresse وكل شيء en détail معناتها. كل شيء. فما برشا عباد تحب تعاون، بالحق يعطيهم الصحة، قاعدين يعاونوا فينا بالفلوس، بكراهبهم، بيديهم، ساقيهم، يجيو يرميو في رواحهم، معناتها يعطيهم ألف صحة. يعطيهم الف صحة. Donc حسب ما فهمت، شنو هما الحاجات الاخرين à part les chiens، les chats؟ تو خلينا نبداو step by step، خاطر ما لازمناش راهو نبداو عندنا 20 في حكاية كلاب نتمنجو. Déjà كان la campagne de stérilisation تنجح، ايه معناتها الحمد لله يا ربي عملنا حاجة ياسر كبيره. ومن بعد بشوي بشوي، من بعد باش نجيو لجماعة المستقبل، فهمت؟ اللي لازمكم تمشيو، d'ailleurs les journalistes، تمشيو تشوفوا وتصوروا وتشوفوا حيوانات كيفاش قاعدين يعيشوا غاديك، شوف les conditions اللي قاعدين يعيشوا فيهم. Bon، العباد يقولوا لي كيف كيف، فما عباد زاد. انا توا مركزه على الحيوانات. السخانه تقلي فيهم، ما ياكلوش، ماهمش يداويو فيهم، maltraités على بعضهم في وحده هكا صغيره، petite cage، على بعضهم في بعضهم، صغار تلقاهم مازال عمره 4-5 ايام اللي تولد، فهمت؟ يظهر لي انا ما قلتش je suis contre باش يبيعوا يشريو، امورهم هذاك رزقهم، انا ما يهمنيش، اما au moins يبداو عايشين ومرتاحين وياكلوا بالكدا.